السلام عليكم. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض 4 قلوب في نص السقف مع بيت نور عدل. انا بالفعل عملت بيت النور العدل وشطبته. طبعا بيت النور العدل انا عامل ليه كذا فيديو، ممكن تتابع اي واحد منهم. لو انت بتشوفنا لاول مره انزل تحت اشترك في القناه، والناس اللي بتشوفنا على طول يا ريت يا شباب ما ننساش لايك للفيديو. يلا بينا نبدا. اول حاجه هنعملها ان احنا هنقسم السقف بتاعنا طول وعرض. الرسمه اللي احنا هنعملها دي انت تقدر تعملها باي مساحه تعجبك، متر في متر ماشي، 3 في 3 ماشي، 5 في 5 ماشي، ايا كان المقاس. اول حاجه بتعملها ان انت بترسم دايره بالحجم والمقاس اللي انت عاوزه. انا بالنسبه لي الدايره اللي انا هرسمها هتكون متر 40 في متر 40. هفتح برجل على 70 سم. هتعمل فتحه في سنتر السقف عشان يكون ده مركز البرجل بتاعنا. تبدا ترتكز بالبرجل في نص السقف وترسم دايره. وكده الدايره بتاعتنا اترسمت بنفس البرجل بتاعك بدون تغيير في اي حاجه. هتبدا ترتكز على ال4 نقط وتلف ترسم دوران واحد فقط زي كده. ترتكز بالبرجل على النقطه اللي بعدها وتلف ترسم دوران لحد سنتر الدايره وتقف وتنقل على النقطه اللي بعدها. كده حددنا ال4 دورانات اللي احنا محتاجينهم. الخطوه الثانيه، انت عاوز فراغ بين القلب والقلب قد ايه؟ انا بالنسبه لي الفراغ اللي هيكون بين القلب والقلب 12 سم. نفس البرجل بتاعك اللي انت شغال بيه هتزود في البرجل 12 سم للخارج، مش لجوه، لا احنا هنزود للخارج 12 سم. وبتعمل فتحه عند مقاس ال 12 سم دي. بترجع ترتكز على نفس ال4 نقط اللي احنا مقسمين بيهم الدايره وتلف ترسم دوران واحد فقط. وتبدأ تنقل من النقطة دي للنقطة اللي بعدها. بص يا فنان، ده الفراغ اللي بين القلب اللي هنا وبين القلب اللي هنا. الشغل بتاعنا هيكون على العلامين الاتنين دول، من اول دوران لحد تاني دوران. هتجيب خيط علام وتبدأ توصل الطرفين دول ببعض. هتبدأ تقيس بالمتر من أول الدوران لحد الدوران وتقسم الخيط العدل ده نصين. قسمت العلام ده نصين، هتبدأ تفتح برجل من أول النقطة دي لحد النقطة دي. النقطة دي اللي هي تقاطع الدوران مع خيط العدل. هتجيب قطعة زاوية وتبدأ تثبتها عند النقطة اللي احنا حددناها وتعمل علام في الزاوية عند تقاطع الدوران مع خيط العدل اللي هي النقطة دي. تبدأ ترتكز وتبدأ ان انت تلف ترسم دوران. وكده انا رسمت اول دوران للقلب بتاعنا. هتبدأ تفتح برجل تاني صغير من اول النقطة دي لحد النقطة دي اللي هو نهاية خيط العدل. تبدأ ترتكز بالبرجل بتاعك عند نهاية الدوران مع خيط العدل وتلف ترسم دوران. كده اول قلب بتاعنا اترسم او اتحدد. هتيجي للجنب التاني اللي بعده، هتبدأ توصل علام عدل من اول الدوران لحد نهاية الدوران. قسمت الخط ده نصين. بتبدأ ترتكز بنفس البرجل اللي ارتكزنا بيه هنا اللي عملنا بيه النص دايرة. بترتكز بالبرجل على النقطة دي لحد النقطة دي اللي هي تقابل الدوران مع خيط العدل وتبدأ تلف ترسم نص دايرة. هتجيب البرجل التاني اللي بنرسم بيه نص الدوران التاني وتبدأ ترتكز بالبرجل بتاعك مع تقاطع نص الدايرة مع خيط العدل وترسم نص دايرة. وكده القلب بتاعنا التاني اتحدد. نبدأ نحدد القطعة اللي بعديها. حددت القلب التالت، هبدأ احدد القلب الرابع. هيتعمل بنفس الطريقة. وكده ال4 قلوب اترسموا، بس كده اترسموا متفنشين نهائي. هنبدأ دلوقتي ان احنا نخش قيمة بيت الليد للداخل. عشان ما ارجعش في نهاية الفيديو ارجع اكلمك تاني في البراجل واقول لك فاكر البرجل اللي كنا شغالين بيه في بداية الفيديو، فاكر البرجل اللي كنا بنعمل بيه كذا. فانا من البداية بديك الفكرة كاملة. الموضوع بمنتهى البساطة. نفس البرجل الكبير اللي احنا اشتغلنا بيه ده مركز البرجل زي ما هو مش هيتغير. البرجل ده فيه فتحتين اتنين. الدوران بتاع
بدايه القلب والدوران بتاع نهايه القلب. الفتحه الاولى هتخش لجوه للداخل قيمه بيت الليد اللي انت عاوزها، اللي هي 6 سم او 7 سم او 10 سم. طيب الفتحه الثانيه هتعمل فتحه ثانيه للخارج على بعد 6 او 7 او 10، نفس اللي انت هتعملها هنا هتعملها هنا. ونبدا نشتغل بالفتحتين الاثنين دول، الاثنين اللي في النص دولت بتوع الفينش اللي احنا رسمناه دلوقتي. عملت الفتحتين اللي اتكلمنا عنهم، تبدا تركب القلم بتاعك في اول فتحه وتبدا ترتكز على الاربع نقط على الدايره وترسم دوران واحد فقط. الدوران بترسمه من اول الدايره لحد جوه. طبعا مش لازم توصل للنهايه لان في واحد تاني هيتقاطع معاه كده وهنمسح الزياده، وتنقل على النقطه اللي بعدها. بنقل القلم بتاعي للفتحه الاخيره خالص، نفس اللي عملته، ببدا ارتكز على نفس الاربع نقط وبلف ارسم دوران واحد فقط. تنقل على النقطه اللي بعدها. وبالنسبه للبرجلين الاثنين الصغيرين، كل برجل منهم هتخش للداخل لجوه نفس قيمه بيت الليد اللي انت سايبها هنا، هترجع ترتكز على نفس النقطه اللي كنت مرتكز عليها بتاعت خيط النص. فما فيش داعي ان احنا نرسم خط طول تاني ونعمل نقطه تقاطع زي دي. هتلاقي البرجل بتاعك بيجمع مع الدوران بسهوله. اول ما بتحط البرجل بتلاقي البرجل بتاعك بيجمع معاك في القلب مظبوط. بتبدأ ترسم دوران لحد خيط النص وتقف عشان تلاقي قيمة بيت الليد دي ماشية زي ما هي واحد. واحنا بنرسم نص الدوران التاني كنا بنرتكز فين؟ كنا بنرتكز هنا عند الدوران الكبير، هو نفس المكان هنرتكز فيه. هتلاقي البرجل بيجمع معاك مظبوط وتلف ترسم دوران. هنجيب البرجل اللي هو الاصغر شويه هنرجع نرتكز بيه على نص خيط العدل في نفس المكان. هتلاقي البرجل بيجمع مع الدوران بتاعك بسهوله، مش لازم نرسم خيط عدل ونعمل نقطه تقاطع زي دي. هو البرجل هتلاقيه بيجمع معاك بسهوله. وتجيب البرجل اللي هو الاكبر منه بشويه وتبدا ترتكز على النقطه الثانيه وتلف ترسم دوران. ونيجي للجنب اللي بعده هنجيب البرجل الصغير ونبدأ نرتكز في نفس المكان اللي كنا بنرتكز عليه. هتلاقي البرجل بيجمع معاك، تلف ترسم دوران. هتجيب البرجل الأكبر منه بشوية وتبدأ ترتكز عند نفس المكان اللي كنا بنرتكز فيه واحنا بنعمل نص الدوران بتاع القلب الكبير، بترتكز عليه وبتلف ترسم دوران. وكده الرسمه بتاعتنا خلصت نهائي، رسمتها لك متفنشه وكمان دخلت لك قيمه بيت الليد بتاعتها. طبعا مفيش داعي اقول لك انهي نقط تقابل هتتمسح لان هو شكل القلب ظاهر ومظبوط، اي علامات بتشيلها وبتسيب شكل القلب بس اللي موجود. هتجيب الزاويه بتاعتك وتبدا تقطعها تقطيع صغير. انا بالنسبه لي مقطعها كل 2 سم ونص. ليه؟ عشان دي دورانات ضيقه وصغيره، وتبدا تلف الزاويه بايدك تشكلها بحيث تناسب شكل القلب. ونبدا في مرحله التثبيت. هبدأ دلوقتي في مرحلة ان انا اكسر في الخرسانة بحيث انقل خرطوم كهرباء ما بين كل قطعة والتانية، لان كل قطعة فيهم منعزلة وبتنور ليد. هنبدأ دلوقتي نركب شرايح الجبس. شرايح الجبس هركبها 15 سم. هنبدأ في مرحلة ان احنا نوزن شرايح الجبس ونقطع الزيادة. طبعا انا عامل بيت نور على الجوانب، هاخد وزنه تكون اقل من بيت النور بسنتي ونص عشان لما اقفل القلوب فلات يديني نفس الوزنه بتاعت بيت النور. ونبدأ في مرحلة التقطيع.
هبدأ اركب الزاوية اللي تحت شريحة الجبس. هبدأ دلوقتي ان انا معجن شرايح الجبس. تديله سكينة 2 3 مش مشكلة، اهم حاجة ان الدورانات دي تتظبط ظبطة كويسة. هنبدأ دلوقتي في مرحلة ان احنا نقفل فلات. قفلت فلات، هبدأ ارسم الرسمة تاني اللي احنا رسمناها في البداية اللي هي بتاعة الفينش. هبدأ احدد الدايرة اللي انا كنت محددها في البداية. هتبدأ ترتكز على كل نقطة من الاربع نقط وتلف ترسم دوران واحد فقط. هنبدأ ننقل القلم من الفتحة دي للفتحة الأخيرة اللي هي على بعد 12 سم. ال 12 سم دول بتوع إيه؟ بتوع الفراغ اللي هيكون بين القلب والقلب. تقدر تتحكم في المقاس ده زي ما أنت عايز. هبدأ أرتكز على نفس الأربع نقط وألف أرسم دوران واحد فقط. اتفقنا ان القلب الواحد ليه دورانين اتنين، واحد في البداية وواحد في النهاية. بشد خيط او علام عدل ما بين الدوران الاول والدوران الاخير. هتجيب المتر بتاعك وكل خيط منهم هتقيسه وتقسمه نصين. كنا بنفتح برجل من اول النقطه دي لحد تقاطع العدل مع الدوران اللي هي النقطه دي. كنا بنفتح برجل على قد المقاس ده وبنلف نرسم دوران، وفي نفس الوقت احنا معانا البرجل بس انا بفكرك بيه. ممكن بنفس البرجل ترسم الاربع انصاص التانيين. تبدا ترتكز عند النقطه دي لحد نهايه القلب وترسم نص دايره. هبدأ دلوقتي في مرحلة التقطيع. انا عملتها باربع قلوب عشان هي مطلوبة مني باربعة، لكن انت تقدر تعملها باي عدد انت عاوزه، سواء 4 5 6 8 10 16 14 ايا كان العدد اللي انت عايزه. الفكرة كلها بترجع لايه؟ لطريقة تقسيمك للدايرة من البداية. لو انت عايزها على 8 هتقسم الدايرة على 8، وهتعمل نفس اللي احنا عملناه في الفيديو بالظبط. طريقة الشغل واحدة.